دونك نكملو مع لا كيسيون بوتي بي. باش انا قسمت لا فيديو باش ما تجيكمش طويله، متفقين؟ باش عاود تكونوا كتسيبليو لي بارتي اللي ما فاهمينش. دونك بور لا كيسيون بوتي بي يعني لي كونديسيون دو راكوردمون كتبناهم ديجا قبيله. ليكواسيون 1 ولا لو سيستيم 1 كيعطيني بسي 1 de moins L sur 2 égale à psi 2 de moins L sur 2, يعني la condition de continuité, ou la dérivée aussi, psi prime 1 de moins L sur 2 égale à psi prime 2 de moins L sur 2. Alors, le système est équivalent. Là, tu vas on va prendre une seule équation. L'IA est fort. Elle est déjà 0, قلنا 0. La fonction d'onde ما كايناش برا le puits potentiel. Alors, هذه غادي نكتبوا ليها هي XA exponentielle moins I k L sur 2 plus B exponentielle I k L sur 2 qui est égal à 0. نسميو هذه l'équation I. صافي نجيو لهنايا la dérivée يعني exponentielle I k A exponentielle moins I k L sur 2. هنا واحد لا غومارك تنكمل الكتابه ونقولها لكم. B exponentielle I k L sur 2 qui est égal à 0. Bien, ردوا معايا البال هنا. البعض منكم يقول لي عندك exponentielle moins I وهنا ما درتيش moins. ما تغلطوش الله يجازيكم بخير. اول حاجه ديروا هنا وهي ديريفيوها بارابور ا x. La fonction dont il y a a exponentielle I k x plus b exponentielle moins I k x. Donc نديريفي عاد نعوض x moins L sur 2. هادشي اللي درت. دونك نديريفي هو الاول عاد نعوض x moins L sur 2 باش تعطيني هاد. دونك انا كتهمني غير هاد الاولى. وبالنسبه لا دوزيام كونديسيون شنو كنا كتبنا لا عقلتو؟ كنا كتبنا بسي 2 de L sur 2 كتساوي بسي 3 de L sur 2. هذه حتى هي مهمه نديروها دوزي. و بسي 2 de L prime bien sûr sur 2 égale à psi prime 3 sur 2 L sur 2. donc هذه avant de l'écrire نديروها égale à 0 وهذه aussi égale à 0. bien donc هذا السيستم اش غيولي تقريبا المهم بحال هذا، غير تخالفوا فيه شي حوايج. يعني a exponentielle I k L sur 2 plus b exponentielle moins I k L sur 2 égale à 0. وهنا I k facteur de a exponentielle I k L sur 2 moins b exponentielle moins I k L sur 2 égale à 0. donc هذه اللي هي دوزي حافظوا عليها حتى هي مهمه. دونك هاد لي زيكواسيون اللي غنسطر عليهم هما لي زيكواسيون اللي غنحتاج هادي وهادي. من هادو بجوج شنو يمكننا نستنتجو؟ ردوا معايا البال. الا مشيت على سبيل المثال ودرت لهم لا صوم، ياك الا درت لهم على سبيل المثال لا صوم شنو غادي نلاحظ؟ قبل حتى ما ندير لا صوم الا درت هاد ا اكسبونونسيال اي كا ال سور 2 وديت هاد بل هنا اش غتولي؟ تولي ا اكسبونونسيال اي موان اي كا ال سور 2 كتساوي موان بي اكسبونونسيال اي كا ال سور 2 ياك. ونجي نعوض ب ا هنا ومن بعد نعوض ب بي هنايا. دونك شنو غادي نلقى؟ غادي يكونوا عندي دو كونديسيون. عقلوا مزيان دو كونديسيون. شنو هاد لي دو كونديسيون؟ غادي تكون عندك اون بروميير كونديسيون فيها ا كتساوي موان بي. الا درتو غير الريزوليسيون ديال لو سيستيم راه هادشي اللي غادي تلقاو. شوف حتى اللي شي واحد مثلا جاتو صعيبه خذوا هادي مع هادي وديروا لا ريزوليسيون ديال لو سيستيم ديالكم صافي. ا و بي هما لي زانكونو وهادو هما لي كوفيسيون. وحسبوا شنو غادي تلقاو ا كتساوي موان بي. بيان دونك الا جيت لهنايا عندي دو كونديسيون يا اما ا كتساوي بي ولا ا كتساوي موان بي. هادو بجوج متفقين. دونك نمشيو نديرو الاولى pour a égale moins b. اش غتولي عندكم لا فونكسيون دونت؟ غتولي بسي 2 دو اكس كتساوي شحال؟ ردوا معايا بال. كتساوي a exponentielle i k x بلس b كتساوي
موان ا ولا ا كتساوي موان بي. دونك هنا موان ا اكسبونونسيال موان اي كا اكس، ياك ولا لا؟ حيت قلنا بي كتساوي موان شحال؟ موان ا، هادي كتساوي زيرو، حيت قلنا في دو كتساوي زيرو، حنا متفقين عليها ياك. دابا ردوا معايا البال، انا نعوض هاد لو كا، هذا راه كوريسبون ل اكس كتساوي موان ال سور دو، وهذا كوريسبون لو كا اكس كتساوي ال سور دو ياك. دونك بوغ لو كا و اكس كتساوي موان ال سور دو، اش غادي تولي هادي؟ غادي تولي psi 2 de x égale combien? Égale à a exponentielle moins i kl sur 2 moins a exponentielle i kl sur 2 égale à combien? Égale à 0. واحد لا بتيت غمارك، إلا ضربت هادشي في موان انفيرسيت، إلا خديت غير هادشي، إلا ضربت في موان تولي موان a exponentielle بلوس و انفيرسيت و عملت ب i ب a، هادي تولي هي a exponentielle facteur bien sûr i kl sur 2 moins exponentielle moins i kl sur 2 qui est égal à 0 ياك. وهادي اش كنعرفوها شنو هي هادي؟ إلا درت هنا 2 زي وقسمت على 2 زي غادي تعطيني شنو؟ بيان غادي تعطيني سينوس. دونك غادي نطيح في ليكواسيون بسي 2 دو اكس كتساوي 2 زي ا سينوس ديالاش؟ ديال كا ال سور 2. بيان سور هادي شحال كتساوي؟ زيرو. دونك خاصني امبوزي واحد لا كونديسيون على هادشي اللي داخل السينوس، وهي لا كونديسيون اللي كيقصدوا ليا نقلب عليها في الاول. بيان دونك لو تريتمون ساهل، الحساب ساهل، نابورديو هادشي. بيان دونك غادي نمشي نحسب باش نلقى لا كونديسيون على كا. دونك شنو درنا؟ لقينا بلي بسي 2 de x كتساوي 2 زي a سينوس كا ال سور 2 وقلنا كتساوي زيرو، يعني هاد لو تيرم كيساوي زيرو. بوغ هاد لو تيرم يكون كيساوي زيرو شنو خاصني نمشي ندير؟ خاص تكون كا ال كتساوي ان بي. غتقولوا لي فين مشات جوج؟ نقول لك هذا، انا هاد جوج ما نهضرش عليها، نخشيها في ان ونقول لك اودي بلي راه هاد ان خاصها تكون باغ، يعني ان كتساوي جوج شي حاجه، متفقين؟ ان باغ. دونك لا كونديسيون اش غادي ندير كا ان ايكال ا ان بي سور ال. هذه هي لا كونديسيون ولا لا بروميير كونديسيون على سينوس. بنفس الطريقه الا مشيت للكا ديال ا كتساوي بي، هاد الحاله غادي تولي عندي بسي 2 اكس، و بيان نفورمولي هادشي واحد شويه مزيان باش هكا تكونوا كتنقلوا تفهموا. دونك بوغ ا ايكال بي، هاد لا كونديسيون شنو غنمشي نكتب بسي 2 دو اكس كتساوي، قلنا ا اكسبونونسيال، علاش؟ حيت هادي كوريسبون لو كا ديال ال سور 2 اكس كتساوي ال سور 2، دونك اكسبونونسيال اي كا ال سور 2 بلوس ا كتساوي بي، يعني ا عاود اكسبونونسيال موان اي كا ال سور 2. هادي شنو هي؟ الا عملت ب ا وضربت في جوج وقسمت على جوج غادي تعطيكم كوسينوس كا ال سور 2. شحال كتساوي؟ توجور زيرو، سي اون فونكسيون دوند نول. هذا هو لو كان اللي حنا متفاهمين عليه مزيان. دونك باش تكون هذه كتساوي زيرو وقتاش كتانولا هذه؟ كتانولا هذه وقتاش؟ الا كانت كا ال كتساوي حتى هي ان بي. غتقول لي عاوتاني ديك جوج فين ديتيها؟ ما يمكنش، كوسينوس كيتانولا في بي على جوج ولا موان بي على جوج. نقول لك هذا نهضروا على هاد ان، ولكن نقولوا هاد ان امبير، متفقين؟ دونك افيك ان في هاد الحاله تكون امبير، يعني ديك جوج ديك بي على جوج اللي كانت هنا نخشيوها في هادي، في هاد ان هنايا، متفقين؟ دونك غادي نقولوا بلي كا ان دو ميم حتى هي غادي تكون ان بي سور ال افيك لا كونديسيون ان تكون امبير. دونك عندي واحد لا كونديسيون على الاولى امبير، والدوزيام لا دوزيام تكون ان امبير. بيان دونك هادو هما لي دو كونديسيون ديالي، هادي وهادي. كنلاحظوا بلي لو فيكتور دوند اي
quantifier. Bien. Hadi donne la question petit b. Douzou la question petit c. Quelques montrer que l'énergie de la particule est quantifiée. Ma question c'est hadi. Là. Petit b, je pense. Et là, là, petit c. Donc, petit c, je nous fait. On a déjà que k carré كتساوي 2m e sur h bar au carré. وشحال كتساوي n pi sur 2 ولكن au carré يعني n carré pi carré sur l. هذه ماشي 2 هذه l sur l carré. وين ناخذ غير هادو باش نجبد لينيرجي. غادي تلقى بلي لينيرجي e n كتساوي n au carré pi carré h bar au carré نقسم على 2m L au carré. Bien, donc l'énergie bel et bien quantifiée. Bien, donc nous la dernière question. Notre dernière question, c'est de déterminer la fonction phi n quelconque. Nous avons les fonctions phi n. Petit a, montrer que la phi n est de parité bien définie. Il y a la parité là. De même, si on chauffe la normalisation des fonctions, les constantes, ce sont des constantes réelles, il y a des constantes bien évidentes complexes. On voit déjà des constantes réelles. Bien, donc on dit déjà n pi sur l. Il y a qu'un n le premier cas, le deuxième cas. Donc on dit deux fonctions d'onde. Je vais vous comme ça. Phi n de x. Juge. Il y a imma 2a i sinus. Je vais vous sinus. Sinus KL sur 2. ولكن هذه شنو هي؟ n. دونك ك خصني نعوضها ياك تمشي n. شنو غادي تبقى عندي؟ غادي تبقى عندي n بي. هنا ما ننساش حيت درت KL sur 2 ولكن دون مانيير جينيرال شنو كنعرف على لا فونكسيون دونت ديالي هي سينوس ديال x بصفه عامه. دونك x كو ديفيز l. صافي. علاش ما تنساوش بلي لا فونكسيون دونت ديالكم هي 2a i sinus n pi sur l fois x. ولا نحيد هذه وندير kx. صافي. بيان. ولا دوزيام غادي نديروها هي a cosinus. فين كانت؟ جو بونس 2a cosinus. دونك 2a cosinus n pi x sur l. هذه tout simplement هما لي فونكسيون دونت ديالي. ملي نجبدو من لو فيت ديال ان بسي 2 de x كتساوي a exponentielle i kx plus a exponentielle moins i kx وغادي تعطيني هذه. ولا دوزيام كا a كتساوي بلوتو هذه تعطيني كوسينوس. هذه غادي تعطيني هذه بوغ لو كا اللي خدينا في الاول ديال a كتساوي موان b. وبالنسبه لو كا ديال a كتساوي b غادي تعطيني لا فونكسيون كوسينوس. متفقين؟ هذه غادي تعطيني الكوسينوس وهذه كتعطينا هاد السينوس هذا. بيان. دونك بلاش ما نتلفوها خليوها هكا. نتوما عرفتوها دابا من الجات باش نقتصد على الوقت والكالكول ما يجيكمش طويل. بيان. دونك في لا كيسيون قال لك مونطري que هاد لي في ان دو اكس sont de parité bien définie. اش كتعرفوا على السينوس؟ سي اون فونكسيون كي امبير. وهاد الكوسينوس بير بكل بساطه. ياك ملي كنقولوا بير راه كنهضروا على شي حاجه اللي هي سيمتريك. وملي كنقولوا اونتي هذه اونتي باردون هذه اونتي سيمتريك وهذه سيمتريك. بيان. ولا واقيلا العكس؟ نو العكس. هذه هي اللي سيمتريك وهذه هي اللي اونتي سيمتريك. Bien, donc il y a la question petit a, la question petit c. Donc la question petit b, elle montrer que phi n de même parité, nous déterminons ou حددنا la parité ديالهم. يعني راه مخشيه فيهم la question الاولى والثانيه. بقات ليا la normalisation. نلقاو la constante de normalisation. نورميو هادشي ونساليو. Bien. Donc, la normalisation.
بالنسبة لا نورماليزاسيون شنو هي لا كونديسيون دو نورماليزاسيون؟ هي لانتيغرال ديال اون فونكسيون بسي دو اكس égale à 1. هذه هي لا كونديسيون دو نورماليزاسيون سي ان كونديسيون دو نورماليزاسيون. بيان دونك إلا خدينا لا فونكسيون ديالنا بسي انديس ان كتساوي لو كا ديال 2 ا اي، ردوا معايا باش غادي نكتب هنا سينوس سينوس ان بي اكس سور ال. اجيو نديرو لها لا كونديسيون دو نورماليزاسيون. فين كاينه لا بارتيكول؟ كاينه لداخل ما بين موان ال سور 2 ال سور 2، يعني غنانتيغري من موان ال سور 2 جوسكا ال سور 2 ديالاش ديال لا نورم ديال 2 ا اي سينوس ان بي اكس سور ال دي اكس. وما ننساش نسد لا نورم او كاري. هادي شحال كتساوي؟ تساوي 1. بيان دابا ردوا معايا البال. نقدر هاد لو دو يخرج والاي يمشي والا تبقى. دونك شنو غادي نكتب؟ لو دو غيخرج هنا بشحال؟ واخا كاين واحد الحل وهو ان هادي كامله نسميها كونستونط. صافي نسميو هادي كلها ا بريم. يلا باش ما تجيكم ساهل، جوج اي ا سميوها كلها اون اوتر كونستونط ا بريم باش تجيني قضيه ساهله. دونك ا بريم او كاري تخرج بلا نورم ا بريم au carré intégral moins L sur 2 jusqu'à L sur 2 ديالاش ديال sinus. c'est une fonction réelle يعني sinus au carré ديال n pi x sur L ديال x كتساوي 1. بيان هادي سي لا نورم ديال a prime au carré فوا ردوا معايا البال هنا sinus au carré. ملي كتكون عندكم في الانتيغرال اون فونكسيون بير وكيكون الانترفال ديال الانتيغرال سيمتريك، هذا كيعني انها دو فوا النص ديال الانتيغرال. بمعنى عندكم اون فونكسيون كتمشي من موان ا حتى ل ا، ياك الا جيتو ديروا الانتيغرال من موان ا جوسكا ا ديال اون فونكسيون اكس او كاري دي اكس، هذه بحالها اكزاكتومون بحال راه دو الانتيغرال من 0 ل ا ديال اكس او كاري دي اكس، بمعنى دو فوا كتعاود هي جوج المرات. دونك هذه هي غادي ندير هنا. Donc il y a l'intégrale de 0 jusqu'à L sur 2 ou même moins L sur 2 حتى 0 ديال sinus au carré npx sur L dx كتساوي 1. بيان هاد الانتيغرال بيان ايفيدون غادي تلقاوه عندكم في لي دوني هذا كيساوي L sur 4. هاد لا فالور ديال الانتيغرال كتساوي L sur 4. الا ما عرفتوش ليها انت sinus au carré لينياريزيو هو 1 بلس كوسينوس اكس سور 2. من لينياريزيو غادي تلقاو ال سور 4 هنايا ونعوضو بها. ما ننساش داك لو 2 اللي قلت عليه قبيله سي 2 نديرو. دونك غادي تعطيني هنا 2 لا نورم دو ا او كاري فوا ال سور 4 شحال كتساوي 1. il vient que a بريم شحال كتساوي؟ كتساوي لا راسين ديال 2 سور ال. علاش 2 سور ال؟ هاد 4 تجي لهنا جوج تجي تقسم عليها عاوتاني ونعاود نقسم على ال وندير لا راسين، حيت هاد لا كونستانت سي اون كونستانت لا نورم ديالها او كاري. بيان دونك هادي راه دو ميم بصح هادي دو ميم de même pour la deuxième, يعني l'intégrale من moins l'infini, moins L sur 2 jusqu'à L sur 2 ديال une constante seconde حتى الكوسينوس شنو فيه غير جوج ا لا عقلتو 2 ا نديرو لها هكا ا seconde كوسينوس n pi x sur L dx كتساوي 1. ياك il revient que ا seconde حتى هي كتساوي لا راسين ديال 2 سور ال. راه باينه، شوف ديروا لا ميم ديمارش غتخرج لكم نفس. ما بغيتش نعاودها غير باش نونكوراجي بنادم يحرك السيل واحد شويه. بيان دونك هادي نعطيو دابا لي فونكسيون دوند ديال ليطا فينال ديالهم. بسي ان دو اكس ايكال قلنا راسين دو 2 سور ال سينوس ان بي اكس sur L ou l'autre كتساوي racine de 2 sur L
cosinus npx sur 1. Bien. Donc, هذه هي la deuxième partie. نتمنى نكون فدتكم. بالنسبة la prochaine vidéo إن شاء الله غادي نديرو فيها une barrière potentielle ونحاولو نديرو فيها l'effet tunnel. دونك هادشي فيما يخص لو بويد بوتونسييل. وهذا لو كا راه غادي تلقاوه بزاف من هنا لقدام. يعني مثلا بارتيكول مثلا سوا د لامونياك سوا ال HCl وشي حاجه بحال هكا اللي اون بارتيكول كتكون سوميز ولا طايحه في ان بويد بوتونسييل. هنا قلنا ان بويد بوتونسييل انفيني. دونك شكرا. الا عندكم دي كيسيون حطوهم في لي كومونتير. الا دي بارتي بيان بريسيس في لو كور ولا في زيكزارسيس اقترحوا نديرو دي زيكزارسيس عليهم. كان هادشي فيما يخص لو بويد بوتونسييل. دونك نخليكم في لا فيديو بروشين ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.